سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي الفيديو كاين يلقاكم بصحة جيدة كاملين مزيانين. اليوم جيتكم فيديو جديد اختي. سمن مملح. كل واحد شنو كيقول لك، اللي كيقول سمن مملح، كاين اللي كيقول السمن الحار، ولكن هذا راه كنملحوه تقريبا كيجلس بزاف، كنملحوه بالملحه وداكشي، وكنديرو فيه الزعتر. الزعتر حتى كتبغي ها الزعتر ما دارتوش فيه من الموضع كيطيح، ما دارتوش فيه من الموضع، كتحطوها من الفوق من الفم ديال القرعة، كدير واحد الميكه هكايا، كتعقم القرعة بحاجة طبيعية، وكنصايبوه السمن المملح حار. كاين اللي كيقولوا السمن المملح، كاين اللي كيقولوا السمن الحار. نتوما عارفين كيفاش كيجي في الرفيسه، كيفاش كيجي في الحريره، في اي حاجة اللي طيبت. وحتى الدواء راه سبحان الله العظيم، راه الدواء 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 راه تخيلوا راه شنو سميتو كيداوي، الله يستر، المرض الخايب اللي كيكون عنده في الغواط، راه السمن المملح راه كيداويهم. راه كذب عليكم الكذاب، اقسم بالله. هذه راه نض بالتجريب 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 البنات، والله العظيم. ترى الوالدة ديالي هي اللي كانت كدير السمن المملح ملي مشات للطبيب، وكتعاود حتى تيقول لها الطبيب شنو درتي المرض ما بقاش عندك، شنو السبب ديالو؟ هو السمن المملح. كانت كتاكلو هكاك بالمعلقه ديال 3 سنين 4 سنين، كتبقى تاكلو هكاك بالمعلقه، كانت كتاكلو وسبحان الله وشافاها. وملي كتمشي دير التحاليل تيقول لها راكي راه صافي زعما راه مزيانه، راه ما عندك والو، زعما شنو درتي، شنو درتي وشنو هادشي كامل. هو السمن الحار، اللي كيقولوا السمن المملح، كاين اللي كيقولوا السمن الحار. هانتوما معايا تشوفوا الطريقة كيفاش كيتملح. وكيملحوا ديال دابا ديال الربيع ديال هاد الساعة، ملي تكون الربيع هكا كيكون صفر، كيكون السمن ديالو في شكل. المهم نتوما تشوفوا المراحل كاملة كيفاش كيغسلوه، كيفاش كيملحوه. نتوما تشوفوا الطريقة كيفاش كيتملح وكيجلس هذا تقريبا دابا هذا ما يقيسوش كاع، كيتحط في الظل، يعني ما يشوفش الشمس، كيتخبى شي بلاصة ما كتشوف لا ضو لا حتى شي حاجة. هو من تيطول بزاف عاد كيزيان، عاد كيجي واعر. بصراحة الله راه ما نقولش لكم السمن المملح راه شي حاجة واعرة، ماشي في الطياب، راه حتى في العلاج. كانت ركبتك كتحرقك، كان ظهرك كيحرقك، كديري كان اي حاجة، اي حاجة ديال البرد، ديال اي حاجة، راه السمن المملح راه دواء خوتي، قسما بالله لما الدواء دواء السمن المملح. راه المهم كيملحو دابا، كتوصل هاد الساعة كيملحو بزاف، كيخليو دابا كيجلس دابا ديال العام اللي فات، ولا كيبقاو ياكلو في هاد العام دابا ديال هذاك كيجلس عاوتاني يخليو يخبعوه حتى الوقيته عاد كيجبدوه يبقاو. ايوا ها نتوما معايا تشوفوا الطريقة كيفاش دايرة وكيفاش كيتملح وكيفاش هادي. بسم الله. دابا هادي الطريقة كيفاش غنوريكم الطريقة كيفاش كنملحو السمن. خصو يتغسل مزيان، ما يبقاش فيه اللبن نهائيا، يولي كيشعل الماء ديالو كيصفى هكا. دابا راه ناديه كتغسلو، راه بالطبيعة راه ماشي انا. انا صراحة الله ما عارفه شي، عارفه كيفاش كيديروا، ولكن ما عمرني ما جربت صراحة. هادي ناديه يا اختي، الله يخليها لنا، مسكينه هي اللي كتملحو الصراحة الله، هي اللي كتعرف تملحو. دابا هنا هي كتغسلو مزيان حتى يتصفى منه داكشي ديال اللبن، حيت ملي كيبقى فيه اللبن ما كيصدقش هكا. باش كيصدق لك السمن الملح راه خصك تخليه. راه كاين اللي كيجلس عنده 4 سنين 5 سنين. دابا راه كاين شي سمن راه عندنا راه حتى 3 سنين 4 سنين. دابا من كيشوفو قرب شوية ما كيبقاش بزاف، كيملحو الاخر عاوتاني يزيد واحد، يضرب واحد العام هكا. هو كل ما طال كل ما كيولي زوين. راه كما قلت لكم راه الدواء اللي كيعرف حق السمن راه الدواء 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 الدواء. راه اش غنقول لك، راه الدواء واحد اش هذيك، راه واحد الخشه ماشي حاجة بحال هكايا طاحت لها حيداتها. راه الدواء السمن المملح والله العظيم. راه ملي كضرك ركبتك كتبقى تحرقك العين ديال الركبة، راه كديري السمن الملح راه الله ما كتبقى فيك شي حاجة. ها نتوما دابا كتغسلو مزيان كما قلت لكم. اللي عنده الغواط وكيكون فيهم الله يستر هذاك المرض، راه غير السمن المملح، راه بالتجربة، راه واخا الدوا وكلشي، ولكن السمن المملح راه حبيب، ولكن راه تيكون قديم بزاف، ديال 3 سنين 4 سنين بحال هكا، داك هو اللي مزيان. عرفتو راه شي حاجة واعرة واعره. باقي كتغسل فيه. هنا عندنا ثمن تقريبا شي نص كيلو بحال هكا. دابا ملحت نص كيلو، مرة اخرى تملح عاوتاني تزيد تكمل. دابا خصها دير شي كيلو ونص ولا 2 كيلو هكا اللي تملح. كل مرة كتملح شويه. مع دابا هاد الوقيته اللي كتكون فيها الربيع هي ديال التملاح. ملي كيجي الصيف كيولي التبن والعلف كيولي. هاي دابا كدير الملحه، شوف كيفاش كدير له. دابا دير له الملحة صافي، غسلاتو مزيان وصفاتو من داك الماء، دير له الملح. خصو ملي دير له الملح مزيان وتدخلها فيه مزيان، خصها ديرو في الظل، ديرو في قرعه ديال الزاج. دارتها في الماء طيب، طبختها شوية في الماء طيب، قرعه ديال الزاج ديال المطيشه. انا كنخوي لها الملح، تخلات ملح مزيان، دخلها فيه مزيان. حنا الزعتر كاين اللي كيدير فيه الزعتر، حنا الزعتر ما كنديروش فيه الزعتر، نديروه في فم القرعة، حيت هو السمن الحار سبحان الله كيشم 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 بزاف. كنديروه في الفم ديال القرعة فين كنديرو السمن نديرو الزعتر ما كنديروش فيه، كنديرو فيه الملحة. ولكن راه كيجي البنات اقسم بالله كيجي سمن واعر، راه العلاج. كان ظهرك نص ظهرك كيحرقك، ركبتك كتحرقك، الله يستر، الغواط اللي عنده الغواط وفيهم هذاك المرض، الله شنقول لكم راه واعر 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 واعر. راه السمن الملح اللي يعرف الحق ديالو راه ما خصوش يحيدو من الدار، راه شي حاجة طوب، شي حاجة واعرة. خصها دائما تكون في الدار. راه تخيلوا البواسر، قسما بالله صاحبتي انا كان عندي، كنت ديتو من هنايا وكان عندي تقريبا ديال شي عامين، وصاحبتي ما خلات فين جرات على البواسر، والسمن الحار هو اللي حيدهم لها. كتحمي الحجرة وكديرها وكدير فوقها شي خريقه وكدير السمن الحار، راه من تما دابا راه وقع تقريبا شي عامين عمرها ما حست بهم. دابا حنا كنديروه في قرعه. خصو ما يشوفش الضو مره، كتخشي شي بلاصة فيها الظل كيبقى تما كيتحافظ عليه بزاف. دابا اصلا حنا ما غادينش ناكلوه دابا، راه غيبقى حيت باقي عندهم. نتوما عارفين السمن الحار كيطلق في كسكسو، كيطلق في حريره، كيطلق في الرفيسه، يعني في اي ماكله كديريها.